المتسابق التالي اسمه قدرة الله بن علي محمد. الحمد لله الذي وهب لعباده نعمة الحرية، والصلاة والسلام على نبي الرحمة وعلى آله وصحبه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فك رقبة. قال علي رضي الله عنه: لا تكن عبد غيرك وقد جعلك الله حرا. فيا أصحاب الفضيلة ولجنة التحكيم وحضورنا الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجتمع اليوم في هذه الحفلة المباركة لنتحدث عن موضوع يهز القلوب، ألا وهي باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بالنور. إن من أعظم نعم الله علينا أن نعيش في وطن حر نمارس فيه عباداتنا ونبني فيه مستقبلنا بأمان. فهذه النعمة لم تأت بلا ثمن، بل جاءت بعد تضحيات عظيمة قدمها أجدادنا لإعلاء كلمة الله، لأن باكستان اليوم تنعم بالحرية والأمان. ولكن هناك من طرف آخر غزة لا زالت تحلم بالنور وتحيا تحت الحصار والنار والقصف، مع ذلك ترفع راية الله أكبر. تسألنا غزة كيف تنعمون بالحرية ونحن ندفن وأحياء؟ كيف تحتفلون بالاستقلال ونحن نحيا بلا ماء ولا كهرباء ولا دواء؟ فيا أبناء باكستان الأحرار، أين حميتكم؟ ألا تسمعون أنين أهل غزة؟ ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله؟ ويا من ورثتم ثمرة الحرية، والله لا تكتمل فرحتنا وإخواننا يتألمون في غزة. فحريتنا ليست للرفاه، بل لنصرة المظلوم وإعلاء كلمة الحق، لنكن يدا وقدما وصوتا لغزة، ورسالة ترسل إلى كل أصقاع العالم أن أمتنا واحدة وقدرنا أن ننصر المظلوم حيث كان. وختاما، أسأل الله أن يحفظ الباكستان وينصر المظلومين في غزة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.